ايه هذا واحد دا يسمع بالتلفزيون، قال مراحل تكوين الانسان: اولا طفل صغير، بعدين يكبر يصير مراهق، يصير شاب، تزيد. قال هذا جاي مسلت ان خمس مراحل الانسان يمر بيهن. هذا بصفة قال له: يابا هذا اختصاص دي يحكي. قال له: خايب دروح، اولا اول مرحلة يمر بها الانسان هي مرحلة القرد. قرد. قال: القرد شنو؟ قال يظل يقمز من شجرة لشجره، يحب ويتزوج وكذا هيك. قال: هم منطقية. قال له: ثاني مرحله، قال له: مرحلة المطي. قال: هاي مرحلة المطي شنو؟ قال: من يتزوج وهاي يظل يحمل علاليق وهاي. هاي صح. قال: زين، المرحلة الثالثه؟ قال له: مرحلة الكلب. الو، شنو مرحلة الكلب؟ قال له: قاعد بالطرمه ويصيح: طف الموتور، اشعل ذاك، هذا يا طلع، يا فتح الباب، طف القلوبات زايدة. قال له: والله مقنع. قال له: المرحلة الرابعه؟ قال له: مرحلة الصونده. قال له: شنو الصونده؟ قال له: وين ما يجي كاظ الصونده ويرش ويرش. ما ارضي، انت هسه مرحلة المطي. والله تدرون هاي المراحل كلها احنا ما يرش. قال له: زين، هاي بقت بس، يعني ايش بقت يا مرحلة؟ قال له: مرحلة الخير والبركة. يا الله. قال له: شنو مرحلة الخير والبركة؟ قال له: مجلوط وقاعد بكرسي، يفوتون من يمه، قالوا: عفو، ترى هذا هو الخير والبركة. حلوة حلوة.